التشكيلة المتوقعة، خلي بالك من كلمة متوقعة. المتوقعة يعني انت بناء على رأيك انت. بالنسبة لي انا لو هتسألني على افضل تشكيلة بالنسبة للنادي الاهلي في لقاء بكرة، اقول لك محمد الشناوي في حراسة المرمى، رامي ربيعة وياسر ابراهيم كالمعتاد. ياسر ابراهيم ورامي ربيعة هم افضل اختيارات لمارسيل كولر ان هم يبدأوا بكرة. يحيى عطية الله وعمر كمال في الجبهتين. ليه؟ لانه خلي بالك ان انت عندك جبهتين، اكتر لعب هيكون موجود على ناحيه عمر كمال اللي هي الشمال بالنسبه لباتشوكا، عشان بس نبقى ايه ماشيين مع الموجه كده زي ما بيقولوا. طيب، في وسط الملعب، ودي اللي هتكون الملحمه بالنسبه لكولر، انت لازم تكسب وسط الملعب باي ثمن. اي ثمن انت لازم تكسب بيه نص الملعب. فتوقعي اكرم توفيق، مروان عطيه، وامام عاشور، الثلاثه اللي مفيش خلاف عليهم في وسط الملعب. لازم يكون عندك التقل في نص الملعب الدفاعي اللي هيكون ماسكهم مين؟ امام عاشور، اكرم توفيق ومروان عطيه. طيب ده نص الملعب. قدام لا خلاف عليه، لا خلاف عليه، حسين الشحات واسامه ابو علي. مفيش خلاف على الاثنين. مين التالت؟ مين التالت ده بتاعت المدير الفني، ودي انا لحد دلوقتي مش عارف احددها ازاي. يعني انت مثلا هتقول لي هبدأ بطاهر علشان طاهر يديني العمق الخلفي ان هو يرجع يدافع والكلام ده كله، هقول لك ماشي. هتقول لي بيرسيتاو علشان هو مهاري وبيعرف يروح ويجي، هقول لك ماشي. فالاتنين ليهم حالات، الاتنين ليهم مواعيد معينة بينزلوا فيها.